بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متابعي قناتي على خطى العارفين بالله. في هذه الحلقة إن شاء الله سوف نتعرف أكثر على الإمام أحمد بن علي الرفاعي رحمة الله ورضوانه عليه. كيف كانت حياته قبل الفتح وبعده؟ ما هي أوراده؟ وما هي كراماته؟ فتابعوا معي على بركة الله. صبغتك اللهم لتبقى وعليها ألقى نفتتح بلا حول ولا قوة إلا بالله. يعد الإمام أحمد بن علي الرفاعي الذي ولد سنة 512 هجرية وتوفي سنة 578 هجرية أحد الأقطاب الأربعة في التصوف الإسلامي، وهو مؤسس الطريقة الرفاعية التي انتشرت في مشارق الأرض ومغاربها. لم تكن حياته مجرد سيرة عادية، بل كانت رحلة روحية عميقة انتقلت من طور المجاهدة والطلب إلى طور المشاهدة والفتح، وهو ما يعرف في الأدبيات الصوفية بالفتح الإلهي. ولد الإمام الرفاعي في منطقة البطائح بالعراق، ونشأ يتيما في كنف خاله الشيخ منصور البطائحي. تميزت هذه المرحلة من حياته بالتركيز المطلق على أمرين أساسيين، أولهما التحصيل العلمي. فالإمام الرفاعي لم يسلك طريق التصوف إلا بعد أن تبحر في العلوم الشرعية، حيث درس الفقه الشافعي على يد كبار علماء عصره مثل الشيخ أبي الفضل علي الواسطي رحمة الله ورضوانه عليه. وكان يرى أن التصوف بلا فقه هو ضلال، ولذلك عرف بلقب الفقيه المحدث. النقطة الثانية وهي الزهد والخدمة، فقد اشتهر الإمام الرفاعي قبل ديوع صيته بزهده الشديد وخدمته للخلق، ويروى عنه أنه كان يخرج لخدمة المرضى والمجذومين ويغسل ثيابهم ويحمل الحطب للأرامل والأيتام، بل تجاوزت رحمته البشر لتشمل الحيوانات، كما في قصته الشهيرة مع القطة التي نامت على كم يده ثم قص الكم لئلا يوقظها. وقضى الإمام الرفاعي أيضا سنوات طويلة في الخلوة والذكر، وكان ديدنه الذل والانكسار، حيث كان يقول: سلكت كل الطرق الموصلة إلى الله، فما رأيت أقصر ولا أقرب ولا أضمن من طريق الافتقار والذل والانكسار. والفتح الإلهي في حياة الإمام الرفاعي ليس مجرد لحظة زمنية، بل هو حالة من التمكين الروحي والكشف الرباني. ويربط المؤرخون وأتباع الطريقة الرفاعية هذا الفتح بحادثة شهيرة وقعت عام 555 هجرية أثناء زيارته للمدينة المنورة. وتشير الروايات المتواترة إلى أن الإمام الرفاعي وقف أمام القبر الشريف وأنشد أبياته المشهورة: في حالة البعد روحي كنت أرسلها، تقبل الأرض عني وهي نائبتي، وهذه دولة الأشباح قد حضرت، فامدد يمينك كي تحظى بها شفتي. وهنا يحكى أن يد سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم الشريفة خرجت من القبر وصافحته أمام ألوف الناس، وكانت هذه الحادثة إذانا بظهور مقامه كقطب الزمان، وهو ما يصطلح عليه بالفتح الأعظم. تعتبر هذه الكرامة هي الأشهر والأكثر تداولا بين أتباع الطريقة الرفاعية وعموم الصوفية. وكأي كرامة فهناك مؤيدون وهناك معارضون. فالمؤيدون يرى أتباع الطريقة الرفاعية وكثير من الصوفية
أن هذه الكرامة ثابتة بالتواتر المعنوي، وأنها دليل على مكانة الشيخ الرفاعي وقربه من سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. ويستشهدون بالعديد من الكتب الصوفية التي ذكرت هذه الحادثة. أما المعارضون فيرى بعض العلماء والمشايخ خاصة من التيار الوهابي والسلفي أن هذه القصة لا أساس لها من الصحة، وأنها من الأكاذيب والخرافات التي لا تتفق مع العقيدة الإسلامية الصحيحة، وأن مثل هذه القصص تفتح بابا للبدع وللخرافات. ومن كراماته أيضا المشهورة والمعروفة إحياء السمك، فهذه الكرامة أيضا منسوبة للشيخ الرفاعي، أنه كان ذات مرة مع أصحابه على نهر دجلة، فأخذوا أسماكا وشووها وأكلوها، ثم طلب منهم أن يجمعوا عظامها فجمعوها، فدعا الله فأحياها وعادت إلى النهر. من بين الكرامات الأخرى المعروفة عند الإمام الرفاعي أنه يذكر أنه كان إذا صعد الكرسي للقراءة سمع كلامه البعيد كالقريب، حتى أن أهل القرى المجاورة كانوا يسمعون كلامه بوضوح. وتظهر الكرامات المنسوبة للشيخ أحمد الرفاعي الكبير مكانته الروحية في الفكر الصوفي وتأثيره الكبير على مريديه. ورغم وجود جدل حول صحة بعض هذه الكرامات، إلا أنها تظل جزءا مهما من السرد التاريخي والثقافي المحيط بشخصيته، ولهذا آثرت أن أقدمها لكم حتى تتعرفوا عليها أيضا في هذه الحلقة. وبعد الفتح الإلهي على الإمام الرفاعي، تحولت أم عبيدة مقر إقامته إلى قبلة لطلاب العلم والمريدين، ومع ذلك لم يزدوا هذا الجاه إلا تواضعا وانكسارا. وتميزت حياته بعد الفتح بالتربية بالحال قبل المقال، حيث أسس مدرسة صوفية تقوم على الأدب مع الله وتعظيم الشريعة. ورغم تدفق الأموال والتبعات عليه، كان ينفق كل ما يأتيه على الفقراء، ويقول عن نفسه: أنا لا شيء، أنا لا شيء. وبالتأكيد يتساءل الكثيرون عن السر أو الورد الذي كان سببا في هذا الفتح. ويجمع مشايخ الطريقة الرفاعية على أن الإمام كان يداوم على أذكار نبوية جامعة، ولكن الورد الذي اشتهر بكونه مفتاحا للفتوح هو ورد الفتوح، أو ما يسمى أيضا بحزب الفتوح. وهذا الورد يبدأ بالاستفتاح التالي الذي يعكس حالة الاستبشار بالمدد الإلهي. يقول فيه الإمام الرفاعي: حضر الفتوح وجاء المدد، وأقبل الإقبال بحل العقد، وانفلق الدجى وجلي الظلام، ورفعت الأعلام، وصحت النقل، وركبت الخيول، وذهب الحرج وجاء الفرج، بسم الله فتح باب الله. ومن المعروف عليه أيضا أنه كان يكثر من الاستغفار والصلاة على النبي، حيث كان يرى فيهما تطهيرا للقلب قبل تلقي الأنوار الإلهية. ومن أوراده أيضا كلمة التوحيد: لا إله إلا الله، بالعدد والمدد. وأيضا الأسماء الحسنى، خاصة ذكر اسم الله تعالى اللطيف والفتاح. ولديه أيضا حزب الفرج، وهو ورد آخر كان يوصي به لتفريج الكروب وفتح مغاليق الأبواب. وفي الختام إخوتي في الله، فحياة الإمام الرفاعي رحمة الله ورضوانه عليه قبل الفتح وبعده تجسد نموذج العبد الرباني الذي لم يغيره الإقبال ولا الإدبار. لقد كان ورده الحقيقي هو الإخلاص لله جل في علاه، وفتحه الحقيقي هو المعرفة بالله. أما الأوراد والأحزاب والأذكار فما هي إلا وسائل لتهيئة القلب لاستقبال تلك الأنوار القدسية. وصلنا إلى نهاية حلقتنا لهذا اليوم. أشكر لكم متابعتكم وحسن إصغائكم.
ألقاكم في حلقة قادمة إن شاء الله. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ربانيا يتجلى بسجايا مولانا